انت طلعناه لك من هنا. المراتب فين؟ مش انا فاهمة. بقول لك مشمع مراتب، عاوزاه اخد ايه، مش عاوزاه اسيب يترمى. انت فكرتوا بتاعت ايه؟ احنا طلعنا لقينا بيه اصلا، لا اله الا انت. احنا ما فكرناش يوم اكياس، احنا طالعين لقينا مفروض. عايزه برضه اخبط معاك، اقسم بالله زي ما دخلت